بعولتهم الدين في ذلك إن أرادوا إصلاحا فلم نرسل الذي يديه بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان فلا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا الله يقيما حدود الله فإن كنتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افترضت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون وإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن زنا أن يقيما حدود الله فتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون فإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فامسكوهن بمعروف لا تسرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن بضرر لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه فلا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروها نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب ينبغي الحكمة يعظكم بها فاتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم فإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن حين ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف فذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله فليؤمن آخر ذلك فالله يعلم ما أنتم إلا أولادهم حولا أن يقدر الرضاعة بعد الموت وعلى المولود له رزقهن وكسبتهن بالمعروف لا تكلف نفسا إلا وسعها لا تدار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فسادا عن طراد منهما فتشاور فلا جناح عليهما إن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف فاتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير الذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 14 عشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن بأنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير فلا جناح عليكم فيما أمرتم به من خطبة النساء وكنتم في أنفسكم علم الله أنكم كنتم تختارون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن ما كتب الله لكم فلا جناح عليكم فيما أمرتم به من خطبة النساء وكنتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا فلا تزنوا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن فافردوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدرهن وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف على المحسنين فإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير فالذين يتوفون منكم ويذرون أزواجهم وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلوا في أنفسهم بالمعروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف هكذا للمتقين كذلك يبين الله لكم آياته
لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم حذر حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقاتلوا ولكن أكثر الناس لا حافظوا للصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون فالذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فأخرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلوا في أنفسهن من معروف الله عزيز حكيم وللمطلقات خرجوا من ديارهم وعملوا هذا الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون فقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم ما الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له ويضاعفه كثيرا والله يقبل ويبسط بين ترجعون ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي الله ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال ألا سيتم كتب عليكم القتال تولوا ألا تقاتلوا قالوا فما لنا ألا نقاتل في سبيل الله لقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال يتولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين فكان لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم قالوا ملكا قالوا أما يكون له الملك علينا نحن أكرم الملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم بل جسم الله يعطي ملكه من يشاء والله واسع عليم فقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يقم الطاغوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليصم لي ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة عن يده فشربوا منها إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين معه قالوا لا طاقة لنا اليوم